السلام عليكم، فيديو جديد. مرحبا بكم. في هاد لا فيديو ابخي ما درنا البريديمونسيونمون و الكالكول ديال الفيراياج ديال لي بوطون في لا سيونس اللي فاتت، غادي نديرو دابا البريديمونسيونمون و الكالكول ديال الفيراياج ديال لي بوطخ. داكوغ، غادي نشوازيو باغ اكزومبل هاد لا بوطخ هادي. داكوغ، وغادي كنا تنجيو من هنايا و تنديرو ديمونسيونمون بيطون ارمي و تنديرو الفيراياج ريال، ولا تجيها من هنايا و تكليكي غير على هادي. داكوغ، تطلع لك هنايا هاد لاباج هادي راه فيها لي شارج بيرمانونت لو سيرشارج ديكسبلوطاسيون لي شارج سيسميك كاع لي شارج اللي كنا دخلنا. تخليها هكا سامبل، تدير اوكي، تبدل حتى حاجه. داكوغ، هادو هما لي بوطخ اللي كنا اختارينا. فوالا، هادو هما لي تخافي ولا في راه هي لا لونغور ديال هادشي كامل. هاهي راه عندنا فيها 11 متر و20. لافي هي من هنا من الراس حتى للراس ديال لي دو تخافي. داكوغ، هنا راه تيعطيك شاك تخافي لي ديمونسيون ديالهم. المهم هادشي حنا مغنبدلو فيه والو حيت راه هو ديجا اللي درناه في الموديليزاسيون. نجيو هنايا كليكيو على هادي، نشوفو على حساب التيب دو فيسيغاسيون اللي عندنا، واش بو بريجوديسيال على حساب لو سيت فين جات الباتيمون، واش سيت بو بريجوديسيابل ولا بريجوديسيابل ولا تري بريجوديسيابل. حنا سيبوزيو سيت بريجوديسيابل، نديرو اوكي. ابخي نجيو هنايا ندخلو لي كاركتيرستيك ديال الفيراياج. هنا عندنا هاد لابارتي جينيرال، هاد لابارتي هادي راه ديال لوروباج، شحال بغيتي دير، واش 3 سنتيمتر ولا 2.5 سنتيمتر ولا شحال ما بغيتي، واش بارابور لي زارماتور ترانسفيرسال يعني لي كادر و داكشي، ولا بارابور هداك لوروباج تيتسمى. المهم غالبا حنا تنديروه بارابور لي زارماتور ترانسفيرسال، حيت هما لي الفيراياج ديالهم تيجي على الاكستيريور. عاد من بعد منهم تتكون لوروباج واحد 3 سنتيمتر ولا 2.5 ولا 5، كل واحد وشنو تيختار. داكوغ، هنايا توني او فو نخليوها فورفيتير. هنا بالنسبة اوبتيميزي لا جيومتري، بوتر بريفابريكي لا، عندنا دي بوتر عاديين صافي. هنايا بالنسبة لا فليش ادميسيبل، لا فليش ادميسيبل باغ فيراياج ولا باغ جيومتري، نخليوها باغ جيومتري. داكوغ، نجيو نكليكيو هنا. هنا بالنسبة لو تيب ديال البيطون، عندنا بيطون بي 25، لا ريزيستونس ديالو هي 25 ميغا باسكال، وهذا البوا فوليميك ديالو 2500 كيلوغرام بار متر كوب. وهادي لو ديامتر دو غرانولا متبدلهاش، خليها تقريبا تكون في هداك لونفيرون ديال 20 مليمتر. تنجيو هنا لي زارماتور لونجيتودينال، ناكتيفيو مثلا نقولو لي 12 و 14 و 16 والحديد باش نخدمو لي ديامتر ديالهم. هنا الكلاس ديال الفيراياج هوت اديرونس 500 ميغا باسكال. نجيو لي زاسي ترانسفيرسال نعطيوه 6 و 8، نعطيو قاع حتى 10 بحال هتما. فوالا، وهادو لي زارماتور اديسيونيل نديرو ليهم تا هما 12 و 14 و 16، يختار اللي منهم. داكوغ صافي، ونديرو اوكي. هنا شنو عندنا؟ هادشي هو اللي هضرنا عليه دابا. ديسبوزيسيون د فيراياج، هنايا بالنسبة للديسبوزيسيون ديال الفيراياج، هنا الفيراياج باغ تخافي ولا باغ في، نقولو ليه باغ في يشدنا لا لونغور كامل ديال لي دو بوتر باش تيدير هو الراسو. هادوك لي فيراياج اللي تيجيو بينات لي دو بوتر تيديرو من راسو. هنايا غوبريز دو بيطوناج اوتوماتيك، لا لونغور هذا ديال لي بار، عاد تنخدمو بلي بار ديال 12 متر نقطعو بينهم. فوالا، هنايا ليسباسمون دو بريفيرونس، ليسباسمون نديروه بين 10 ونديرو
نديرو ليه بين 10 و نديرو ليه بين 10 و20، نخليه يختار بيناتهم. داكوغ صافي سي بون، هادشي لي غنقادو. سي بون نديرو بالنسبة هنا انفيريور. هنا بالنسبة لي بار واش تختار هنا ولا دير لي اوتوماتيك. لي بار انفيريور نخليهم اوتوماتيك، و لي بار سوبيريور تا هما نخليهم اوتوماتيك. هو راه يكالكولي لينا ويدير لي بار. هنا بالنسبة للفيراياج ترانسفيرسال كاين لي كادر، و كاين بغيتي نزيدو هنايا مثلا نزيدو لي زيبانغل. سي بون نخليو دي كادر افيك دي زيبانغل. صافي سي بون. هنايا هادي هي اللي كنت هدرت عليها. ملي تختار لافي كاملة هو تيزيد لك هاد لي فيراياج هادو راسو. هادو بالنسبة هنايا دوك لي فورشيت، وغالبا هاد لي زاكسيسوارات تيزيدهم هو الراس. صافي سي بون نديرو اوكي. سي بون هادو راهما هاد جوج هادو ديال لي ديمونسيون. صافي لي شارج راه هي ماكتيفياش حيت راه ديجا دخلنا لي شارج، دخلناهم اوتوماتيك. صافي ونلونسيو الكالكول، نديرو جينيري كالكولي. فوالا هو الفيراياج دابا ديال لابوتر. فوالا عندنا هنايا لو بلان ديال بروميير ترافي، و هدا 1/2 لابوتر 28. داكور انا تيعطيك الفيراياج لو 1 و لو 2. هاد لي شيفر هادو راه تبعهم. هادو لو 1 3 د البارات ديال 16 جاو الفوق. هنايا 36 كادر غادي يمشيو بحال هكا. و غادي ندوزو للبلان التاني، غيعطينا لو غيست الطابلو ديال لو غيست ديال الفيراياج. ها هو 3 ديال 16 ها هما جاو الفوق، وعندك 3 ديال 14 هو النيميرو 4 تجي هنا. ها هي النيميرو 4 هما هادو، و تعطيك لا لونغور ديالهم هما 11 متر. يعني مسكين فيجيو 3 ديال 14 هما اللي لتحت من راس حتى الراس، و هادو لي شابو. فوالا سي بون. نعاودو نجيو هنا، ها هي لابوتر عطانا لا فليش خضر كوم كوا راه كونفيرمي. نعاودو نكليكيو عليها دو فوا، و غادي نجيو هنايا ليسباس. ها هي نوت كالكول باش تاخدوها، تاخد لو بلون من تما تاونجستري، و تجي تونجستري عاوتاني لا نوت دو كالكول من هنا. تدخل ليها تجي هنا الفيشي اونجستري لو بروجي سو. صافي و تتونجستري عندك. اونجستريو مثلا لو بروجي سو. صافي تحطها فشي بلاصة عندك في البيرو فين بغيتي. تجي هنايا مثلا هو البيرو تحطها في البلاصة فين ما بغيتي. صافي هنايا راه الفورما RTF تكست دوكيمون MS DOS فورما. تخليها هاديك تكست فورما RTF راهي بحال الوورد. صافي باش اونجستريها و تخرج لك وورد تقريبا. سي بون اونجستري مثلا. سي بون كليكيو هنا. فوالا هما الفيراياج ديال لي بوتر ديالنا. ها هو الفيراياج ديالنا. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبة لي بوتر. سي بون نعاودو نرجعو الجيومتري باش نرجعو للبلان ديالنا. سي بون باش منطولوش لي فيديو. لا سيونس الجاية ان شاء الله نديرو ديمونسيونمون ديال الفيراياج ديال لو سومير. شكرا.